لا، ما فيش اي مشاكل خالص، يعني ربنا يبارك لكم. انتوا كنتوا يعني سبورتيف جدا ومتشكرين على المجهود الكبير ده، وربنا يعيننا ان شاء الله بس ونقدر نكمل المسيرة دي ان شاء الله. طبعا بشكر مستر محمد كتير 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 على تعبه معانا الفترة اللي فاتت. وإن شاء الله نتقابل في بارت 2، لأن بصراحة الشرح ممتاز جدا. ويعني طبعا زي ما قلت على الجروب، مش هنسيبك يعني غير لما إن شاء الله ندخل امتحان بإذن الله. أنا أدخل في يونيو اللي جاي، وبإذن الله نكون ثمرة تعبك الفترة اللي فاتت. وبشكرك وبشكر كل السنتر والإداريين وكلكم إن شاء الله، وبالتوفيق إن شاء الله. انا حابب اشكر السنتر كله، واشكر خصوصا الدكتور محمد على كل اللي قدمه لينا من دعم بشكل مستمر خلال فترة الكورس دي. وده كان من اهم الحاجات من قبل التأهيل كمان للامتحان والتدريب. وبشكر الاستاذة سوزان طبعا على كل الدعم ليها، على طول كانت بترد على اي اسئلة احنا محتاجينها او استفسار. بشكركم جزيلا وانا مبسوط جدا. دي كانت اول تجربة ليا لكورس اونلاين، وان شاء الله باذن الله يكون في كورسات تانية كتير باذن الله، وربنا يوفقنا جميعا ان شاء الله. شكرا جزيلا لكم. انا طبعا حابب اشكركم طبعا كلكم كاداره. حابب طبعا اشكر استاذ محمد. بصراحه الواحد تعبه خلال فتره التدريب ده باسئله وحاجات كده برضو. بحس ساعات بعض الاسئله بتبقى تافهه، وبعض الاسئله بتبقى كويسه. بصراحه بيرد على كل الاسئله يعني. فطبعا حابب اشكره وحابب اشكركم يعني. شكرا. فأنا حابب أشكركم كإدارة والدكتور محمد أخص، وأسرته معانا والله. وإن شاء الله بعد المجهود ده نقدر نتحسن ونواصل لحد الامتحان بإذن الله. السلام عليكم. شكرا جزيلا على مجهودكم وعلى تعبكم معنا، وربنا ييسر لكم الحال جميعا ويوفقكم لما يحبه ويرضاه.